تخيلوا، أم طالعة من العملية شايلة بنتها الرضيعة بإيده، عم تدور بجيوبها على لقمة تاكلها وما متلاقي. ما عندها لا زوج ولا سند ولا حتى قرش واحد. هيك بتبلش مأساة حمدي بالحلقة 15. بس الصدمة الأكبر مو هون. الصدمة بالخبر اللي نزل عليها مثل الصاعقة لما وصلت لبيت رفيق أبو رضا. شو صار بحمدي وكيف انتهى فيها المطاف على حافة الجسر؟ خلونا نشوف. بلش أحداث الحلقة 15 وحمدي بالمستشفى، وأخيرا بتسمع كلمة مبروك إجت بنوتي مثل القمر. حمدي بلهفة الأم بتطلع ببنتها وبتقول لها أم رضا ليش وشها أحمر وما بتشبهه لسعدة؟ أم رضا بتطمنها إنه عادة هي على الولادة ولساتها صغيرة تبين ملامحها. بس الغريب هو سعدة، واقف بعيد ملامحه باردة وكأنه هالمولود ما إله فيه أي علاقة. تاني يوم بتفيق حمدي بتلاقي حالها وحيدة، لا سعدة ولا أم رضا ولا حدا، اختفوا فجأة. ممرضة بتدخل بدها الهوية لتسجل البنت. حمدي ضايعة، ما معها ورقة ولا قرش، حتى المصاري اللي كان عاطيها إياهم أبو رضا مدت إيدها تحت المخدة وما لاقيتهم. الناحية التانية بنلاقي فريدة عم تاكل التفكير أكل، نار الشوق لبنتها عم تحرقه. خالها عم يحاول يصبرها بس ما في أي فايدة. فريدة حاسة بقلب الأم إنه بنتها بضيق، بس هي مو عرفانة إنه بنتها هلا بالشارع شايلة طفل رضيعة وعم تدور بالسكاك مثل التايهة. دي بتوصل لمنطقة الشواقي، وبالصدفة بتلتقي ببيت أبو عثمان رفيق أبو رضا. بالبداية بتكذب عليهم بتقولن إنها الخدامة، بس لما بتشوف الأمانة بتبكي وبتحكي الحقيقة. أنا مرته لسعدي وهي بنته، وهنن قالوا لي تقول أنا الخدامة تأحمي حالي. هون الصدمة، أبو عثمان بيخبرها الخبر اللي نزل عليها مثل الصاعقة. يا بنتي بيت أبو رضا أخدوه الأمن امبارح والحارة كلياتها زعلانة عليهم. أبو عثمان بيخاف من ابنه يلي بالجيش، بيعطيها لحمدي شوية مصاري وبيترجاها تترك البيت وترجع لأهلها. حمدي بتطلع وهي عم تبكي، وين بدي روح؟ أهلي رح يقتلوني ومرت أبي ما بتطيقني. بتطلع حمدي وهي شايلة البنت مكسورة الخاطر، بتوصل لجسر الجادري، بتطلع لفوق الجسر بنظرة يأس. بتنتهي الحلقة وهي عم تفكر تنهي حياتها. لهون وبتخلص حلقتنا. يا ترى حمدي رح تزت حالها ولا القدر لسه مخبى له وجع جديد؟ استنونا بكرة لنلخص الحلقة 16. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس لتضلوا معنا أول بأول. سلام.